اليوم 11، الموعظة على الجبل، الجزء الأول. 19 20 20. هادشي اللي عندي. كيفاش زعما هادشي اللي عندك؟ يا ويلكم يا اللي لاباس عليكم، حيت دوزتوا حقكم في الدنيا. ما بغاش يكون لاباس عليه، هذا راه حماق. يا ويلكم يا اللي تضحكوا دابا، حيت راكم غاديين تبكيو. ويا ويلكم الا شكروكم كاع الناس، حيت راه هادشي اللي داروا حتى جدودكم مع الانبياء الكذابه. وانتم يا اللي كتسمعوني، حبوا عديانكم، ديروا الخير في اللي كيكرهوكم، طلبوا البركة للي كيلعنوكم، ادعيوا مع هادوك اللي كيظلموكم. واللي ضربك على خدك اليسر دور ليه الاخر. واللي قلع عليك الجلابه ديالك ما تحبسش عليه تشاميرك. اللي طلب منك شي حاجة اعطيها ليه، واللي دالك شي حاجة ما تعاودش تطلبها منه. ديروا مع الناس كما بغيتوهم يديروا معاكم. الا بغيتو غير الناس اللي كيبغيوكم، اش من مزية تكونوا درتو؟ حيت حتى المذنبين كيبغيو اللي كيبغيوهم. وإلا درتو الخير مع اللي كيديروه معاكم، اش من مزية تكونوا درتو؟ حتى المذنبين كيديروا هكا. يا لطيف نسا، كيفاش كيقدر يهضر معاها؟ هادشي عيب. لا، بغيو عديانكم، ديروا فيهم الخير، وسلفوا بلا ما يكون فيكم الطمع، باش يكون اجركم كبير عند الله، وباش تكونوا ولاد الله العالي، حيت حتى هو كينعم على نكارين الخير والمذنبين. كونوا كترحموا كما الله باكم اللي في السما رحيم. نجينا يسوع. ما تحكموش والله ما يحكمش عليكم، ما تحاسبوش والله ما غيحاسبكمش، سامحوا والله غادي يسمح ليكم. يسوع ورينا طريق النجاة. اعطيو والله غيعطيكم، حيت العبار باش كتعبروا به الله غيعبر ليكم. واش العمى يقدر يقود عمى اخر؟ واش ما غاديش يطيحوا بجوج في شي حفره؟ وعلاش كتشوف غير القشه اللي في عين خوك وما رديتيش البال العود اللي في عينك انت؟ اسيدي عاونا، حنا محتاجين ليك. كيفاش كيتحداني يسوع في العلاقات ديالي؟ اشنو كيقول لي على الاملاك ديالي؟ كيفاش كيتحداني على المكافآت اللي كتخصني؟